صلوات يا الله سبحانه وتعالى تزازنا بنقرأتش اللي الله سبحانه وتعالى سجد الله إلى صوم لال صوم الله إلى صلاة على النبي من الله سبحانه وتعالى توكيدنا إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم سبحانه وتعالى رحمة بليلا بكل إمام البخاري تفسير جن سناؤه بلو فسروتها وداسيون مالتنا إن الله سبحانه وتعالى رحمة يوردال برسول صلى الله عليه وسلم ملائكة تدقمو استغفار قالوا علينا لن يدمو أمر متى يا أيها الذين آمنوا إن أنت أمناتشو سووچهوي صلوا بنبي الله صلى الله عليه وسلم صلوات أوردبت أجروميان كراسو الواو للجمع نو صلوا نالو عندنا يوم بجماسي زجر دنقر ميلو سؤال ليه قرآن صلوا صلاة أوردبت عليه وسلموا تسليما يا الله سبحانه وتعالى تزازنا إن يصلون على استمرار يما يقرط مهون الله سبحانه وتعالى صلاة على النبي إن صلاة على النبي برسول صلى الله عليه وسلم صلاة مورد يا الله سبحانه وتعالى تزازنا يصلاة على النبي فضائله شو تنقروا عليك صحيح مسلم لي رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 بني لاي عند صلاة على النبي يورد الله سبحانه وتعالى 10 رحمة يوردبت الله بطعم يعجبوا بزون جزي 10 حسنات منامن ያገኛሉ ምን ነው ሌሎች ኸይር ስራዎች صلاة على النبي ግን 10 رحمة يوردبታል ሐጅ መሐመድ ራፊ ረህመቱላህ ዐለይሂ ሰሂህ ሙስሊም ሲቀራ يا الله كو عنده رحمته ديكايلو አረለ የዓለም خلق በሞላ የሚጠቀመው በስንት ረህመት ነው በአንዱ ረህመት ያም ሳልከ ከጀነት ይቀላቀላል ከሰማይ አዋፋቶቹ አሞራዎቹ ሲበሩ ዶሮ ጫጩቶቿን ሰብሰብ ጥጃ የሮጠ ወደ ላሚቷ ጋቷ የምትከፍተው ባንዱ ረህመት ነው አባህ ለልጁ የዓለም خلق በአጠቃላይ የሚተዛዘነው አላህ በላከው ባከፋፈለው ወደ ምድር ባንዱ ረህመት ሌላው ገና በዚህ በሰላት አለ ነብይ ግን 10 ረህመት ይወርድበታል ይሄ ሰይ ሙስሊም ዘገበው ነው